السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان، تكونوا لاباس، يكون كلشي هو هداك. دونك نشوفوا لا كوريكسيون ديال الكونترول الثالث النموذج الثاني ثالثة اعدادي من طبيعة الحال. اذا كما وعدتكم راني حطيت لكم النموذج الاول وهذا النموذج الثاني. لاحظوا معي واحد المسألة مهمة، ان بعض الاسئلة غتتكرر في هذا الكونترول نفسها، وبالتالي ان شاء الله في الكونترول اللي غدوزو غتلقاو تقريبا نفس الاسئلة واخا. Donc l'exercice الأول répondez par vrai ou faux. Donc le cuivre réagit avec l'acide chlorhydrique. Donc هادشي راه شفناه، لكن شفناه في الكونترول الآخر كان على شكل جدول. دابا شفتو لي فراز ما فيهمش جدول. دونك هادي قلنا سي فو. واضح؟ دونك هاد الكونترول جاوبنا هاد ليكزارسيس الأول، أما لي زيكزارسيس اللي جايين راهم مختلفين. La formule chimique de la solution chlorure d'hydrogène HCl. واش هذه هي لا فورميل شيميك ديال كلورور ديدروجين؟ دونك سي فو. علاش؟ لان كلورور ديدروجين هو اش بلس، ياك، بلس سي ال موان. اما هذا راه غاز، هذا اللي عقلتو هو الغاز اللي كينتج في لا كومبيسيون ديال من في لا كومبيسيون ديال البي في سي. صافي، داك الغاز اللي كينتج في لا كومبيسيون ديال البي في سي سميناه اش سي ال. لكن حنا دابا كنهضروا على لا سوليسيون. ملي كنقولوا سوليسيون خصو يكون عندنا لي زيون اش بلس و لي زيون سي ال موان. ملي نهضروا على لا سوليسيون كلورور ديدروجين. تري بيان، دوزو لا كيسيون الثالث، الهيدروكسيد دو كويفر. الهيدروكسيد دو كويفر est un précipité vert. دونك ملي كنشوف الكويفر كنعرف ان البريسيبيتي راه بلو، دونك هادي سي فو. دونك هذا ما كانش عندنا في التمرين الاخر هاد السؤال. دونك الكويفر راه بريسيبيتي بلو، ولكن هو قال لي فيغ، دونك خطا. ليكواسيون ريدويت يعني المعادله المبسطه او بيان سامبليفي، سواء كنسميوها ريدويت سواء كنسميوها سامبليفي، دو رياكسيون دو لاسيد كلوريدريك افيك لو زنك. دابا نشوف قال لك داك لا رياكسيون ديال لاسيد كلوريدريك اللي هو هذا اش بلس ال موان مع لو زنك. لكن دابا ليكواسيون ريدويت ماشي ليكواسيون بيلون. ليكواسيون بيلون هي ليكواسيون كامله كنكتبوها. دابا ليكواسيون ريدويت كنحيدو هاد الايون اللي تيكون سبيكتاتور، هاد الايون المشاهد كنحيدوه. وشنو تنخليو؟ كنخليو غير اش بلس وداك الايون اللي عندنا اللي هو الزنك. الزنك لو سيمبول ديالو هو زد ان. دابا لاحظ معايا، دونك دابا حنا هذا نورمالمون مع من خصو يتغير مع زد ان. لاحظوا هما شنو عطاني هنا، زد ان دو بلس. دونك هادي خطأ، خصها تكون زد ان هنا، وبالتالي حتى هادي غادي تكون خطأ. واضح؟ تري بيان. ردوا البال، ليكواسيون راه كتكتب على هاد الشكل، كتكتب اش دو بلس بلس زد ان، ماشي زد ان دو بلس. هادشي شنو كيعطينا؟ كيعطينا اش دو زائد زد ان دو بلس، يعني دو بلس مكانش خصها تكون هنا، خصها تكون هنا. هذا هو ليكواسيون الصحيحه. ردوا البال. تري بيان. بوغ ايدونتيفيه ليون زنك، باش نبينو باش نكشفوا على الايون ديال الزنك اللي هو زد ان دو بلس هذا، on ajoute quelques gouttes d'hydroxyde de sodium. يعني كنضيفوا بعض القطرات ديال الهيدروكسيد الصوديوم. دونك هذه فغي. ملي كنضيفوا قطرات ديال الهيدروكسيد ديال الصوديوم على داك لا سوليسيون اللي فيه لي زيون زد ان دو بلس كيتكون لنا داك البريسيبيتي بلو، عفوا داك البريسيبيتي بلون جيلاتين، يعني الابيض الهلامي. D'accord. Très bien. La question 2. Relier chaque espèce chimique, à les espèces, à certains de ses propriétés. Donc, هاد الكيسيون هذا راه هو نفسه اللي درناه في الكونترول اللي حطيته لكم من قبل. اللي ما شافوش يرجع ليه. المهم باش نتاكد انكم شفتوا الكونترول، هذا نسميه واحد، وهذا جوج، وهذا ثلاثة، وهذا أربعة، وهذا خمسة، وهذا ستة، وهذا نسميه أ، وهذا نسميه بي، وهذا نسميه سي، وهذا نسميه دي، وهذا نسميه او، وهذا نسميه اف. يلا في لي كومونتير قول لي واحد مع من، وجوج مع من، ثلاثة مع من، وأربعة مع من، وخمسة مع من. نعطيكم مثال، الستة شكون هو السائل موان. شكون هو؟ ان بريسيبيتي بلون افيك ان سوليسيون دو لا سود، لا ايون نون ميتاليك. اذا ستة مع او، دونك ندير ستة في الكومونتير ديال ستة حداها او.
بين قوسين صافي، يعني ستار غادي نربطها مع يلا جاوبوا باش نعرفكم واش خدمتوا الكونترول اللي فاتوا. خدموا لي كونترول بجوج وغنزيدكم الثالث باش تجيبوا 20 على 20 ان شاء الله. 3 كومبليتي لي فراز، باش ما ننساش تاني دابا نسيت حتى في هاد الكونترول نسيت، راه غتلقاو هاد الكونترول في صندوق الوصف وخدموه وعاد جيو شوفوا الكوريكسيون، وغتلقاو كذلك اللين ديال الرابط دخلوا ليه باش تاخذوا البي دي اف ديالو. واخا نسيتها ماشي مشكل. لا كيسيون 3 كومبليتي لي فراز، عندنا هاد لي فراز خصنا نكملوهم. لاحظوا ما كيعطيوناش لي مو، ولكن خصنا حنا نفهموا ونعطيو الكلمه المناسبه، نكونوا حافظين الكلمات كيفاش كيتكتبوا. واخا سيدي مزيان. لاسيد كلوريدريك عرفناها، لاسيد كلوريدريك ياك هو اش بلس سي ال موان. رياجي افيك لي ميتو، مزيان ساهل. مع من كيتفاعل لاسيد كلوريدريك؟ كيتفاعل مع لو فير، زيد مع من اخر اي الالومنيوم، زيد مع من كيتفاعل اخر اي لو زانك. تبارك الله عليك. زيد شنو اخر؟ صافي ما كيتفاعلش مع لو كويفر. اي ها هو قال لي مي نو رياجي با، تكون واحد با هنا، نو رياجي با افيك كوا، افيك لو كويفر، لكن ما كيتفاعلش مع الكويفر. واضح؟ تري بيان. بي l'hydroxyde de sodium، الهيدروكسيد ديال الصوديوم غياجي كيتفاعل افيك لي ميتو. دابا الهيدروكسيد ديال الصوديوم وقبيلات هضرنا على لاسيد كلوريدريك، دابا هذا الثاني مع من كيتفاعل فقط مع الالومنيوم ياك. وشنو اخر؟ اي لو زانك. تبارك الله عليكم. اي لو زانك. اي نو رياجي با افيك لي ميتو، شكون هما؟ لو فير ما كيتفاعلش مع لو فير اي لو كويفر. صافي. اذا دابا هاد الهيدروكسيد هذا لاحظنا انه كيتفاعل فقط مع جوج، كيتفاعل مع الالومنيوم ومع لو زنك، لكن ما كيتفاعلش مع لو فير وما كيتفاعلش مع لو كويفر، شفنا في الدرس. اما لاسيد كلوريدريك كيتفاعل مع لو فير ومع الالومنيوم ومع لو زنك وما كيتفاعلش مع لو كويفر. اذا لو كويفر ها انت شوف ها هو ما كيتفاعلش مع لي سوليسيون اسيد وكذلك ما كيتفاعلش مع لي سوليسيون بازيك، لكن لو فير ما كيتفاعلش مع لي سوليسيون بازيك لكن كيتفاعل مع لي سوليسيون اسيد. مزيان سيدي. تري بيان. دوزو l'exercice 2 واخا سيدي sur une quantité de poudre de fer، يعني عندنا واحد لا quantité ديال poudre de fer، on lui ajoute quelques gouttes de l'acide chlorhydrique، يعني هاد عندنا واحد البودر واحد المسحوق ديال الحديد. شنو غنضيفو ليه سيدي؟ غنضيفو ليه لاسيد كلوريدريك، هادشي اللي كيهمنا. زيد اون اوبسيرف، نلاحظ. ماذا نلاحظ؟ ان ديجاجمون دان غاز، اذا لاحظنا صعود واحد الغاز، هذه مهمه. كي برودوي ان ديتوناسيون، يعني كيدير واحد الفرقعه افيك لا فلام، ملي كنقربوا ليه لا فلام كتوقع فرقعه. اذا اول حاجه كما شرحت لكم في الكونترول الاخر خصني انا ندير ليكسبيريونس نرسمها باش نشوفها. اذا شنو عندي واحد لوتي بايسي وعندي فيه واحد لا كونتيتي ديال واحد البودر ديال من واحد المسحوق ديال الحديد. وشنو ضفنا لهذا المسحوق ديال الحديد يا سيدي؟ ضفنا ليه لاسيد كلوريدريك، يعني ضفنا هذا هنا. اذا هذا السوليسيون اللي عندنا هو لاسيد كلوريدريك. اذا شكون هذا لو فير اف او، وهذا اللي ضفناه هنا هو لاسيد كلوريدريك. شنو هي لا فورمول شيميك ديالو؟ اش بلس سي ال مو. هادشي خصك ديرو في الوسط ضروري باش تفهم شنو واقع. واخا دوني لا فورمول شيميك داسيد كلوريدريك. اول حاجه طلب مني هي لا فورمول شيميك ديال لاسيد كلوريدريك. لا فورمول شيميك ديال لاسيد كلوريدريك خصها تكون عندي مفهومه، هي هذه او محفوظه H plus Cl moins. Écrire l'équation bilan de cette réaction، يعني خصنا نكتبوا l'équation، لكن l'équation bilan المعادله كلها. واخا سيدي حنا شنو عندنا؟ شنو كان عندنا في البدايه؟ لي رياكتيف شكون هما؟ استسمح هو لو فير. زيد الرياكتيف الثاني شكون هو H plus Cl moins اللي هو لاسيد كلوريدريك. شنو كينتج؟ ها هو قال لنا واحد ديجاجمون ديال واحد الغاز. شكون هو هذا الغاز؟ هو H2. خصو يكون معروف محفوظ، لانه هو اللي كيدير لنا لا ديتوناسيون، كيدير الفرقعه مع لا فلام. زيدو شنو غينتج اخر؟ غينتج لنا الايون ديال الحديد. شكون هو؟ Fe2+. زائد شنو اخر؟ زائد هذا الايون سبيكتاتور، هذا مشاهد ما كيوقع ليه والو. انا ديما تنقول للتلاميذ شوف حنا دابا كنهضروا
المدابزه نايضه العصا، يعني الحديد كيتضارب مع من مع اش بلس. هاد اش بلس شنو كان عنده ناقصو الكترون، فكيجيو كياخد الحديد جوج، ها هو خدا الحديد بجوج. شكون اللي خداهم لي هذا، لكن هذا غير مشاهد، عا كيتفرج ما كيدير والو، عا مشاهد وكيصفق. دونك شكون هادو موقع ليهم والو. فوالا. دونك شنو قلنا؟ دونك هاد ليكواسيون ني با ايكيليبري، خصنا نوازنوها. واضح؟ خصنا نوازنو ليكواسيون. نوازنو ليكواسيون، عندنا هنا اش دو وهنا عندنا اش، دونك هنا غادي نضربو في واحد جوج. راح درت اقواس وضربت في جوج، لكن هنا ما عنديش الجوج في الاقواس، غنديرها هنا. علاش؟ لان هنا ملي ضربت في جوج ولاو عندي جوج سي ال موان. علاش ضربنا هنا في جوج؟ هنا ضربنا هنا في جوج باش يولوا عندنا هنا جوج ديال سي ال، اذا ها هما هنا جوج ديال سي ال وهنا جوج ديال اش وهنا جوج ديال اش. اذا ليكواسيون هي دابا بيان ايكيليبري. حتى لي شارج، لان دابا عندكم نتوما كتضاف لكم شي حاجه جديده في هذا العام، هي ان لي شارج يكونوا بيان ايكيليبري. عندي هنا جوج، هنا حتى هنا خصهم يكونوا جوج. منين جينا جاتنا هاد جوج، ها هي جوج في واحد، اذا هي ناقص جوج. ناقص جوج زائد جوج هي زيرو، لان هذا سوليسيون، ولا سوليسيون خصو يكون نوتر يعني محايد. وباش يكون لا سوليسيون محايد، عندي هنا دو شارج بلس هي بلس دو، وهنا موان دو، دونك موان دو هي زيرو. دونك هاد لا سوليسيون تيكون نوتر. عقلوا على دي ان لي سوليسيون هادو تيكونوا سون دي سوليسيون نوتر، بحال هذا بلس بلس دو وهنا موان دو، دونك هي الريزولتا زيرو. وهذا واحد وهنا واحد ناقص واحد هي الريزولتا زيرو. دونك لا سوليسيون تيكون نوتر. هادي اكسبليكاسيون باش تفهموا الامور مزيان. La question 3 donner le nom de gaz dégagé. شنو سميت داك الغاز اللي طلع السي؟ ها هو هذا. اش كنسميوه هذا؟ كنسميوه، راه شرط ليها قلت لكم راه ضروري غتلقاو هذا السؤال، دي هي راه ملاصقه، دي ديدروجين. واضح؟ شنو سميتو؟ on peut le détecter. كيفاش ممكن نعرفوه؟ باش كنعرفوه par une فلام. كنديرو لا فلام واحد الشعله بلا ما ندخلو نكبر عليكم، ديما نكتب باغ اون فلام ورا السؤال صحيح. سي اون كونسيدير كو سيت رياكسيون برودوي. دابا هاد الاستاذ هذا اللي عطاني الكونترول بغى يربط لكم الدروس بداكشي اللي قريتو دي شحال، لكن من الافضل هاد الامور ما خصهاش تكون صراحه، لكن ماشي مشكل. الا لقيتو هادشي خصكم تعرفوا معاه. سي اون كونسيدير كو سيت رياكسيون برودوي 160 غرام عفوا 160 سنتيمتر كوب ديال دي هيدروجين، يعني داك الغاز الحجم، هذا الغاز اللي نتج الحجم ديالو هو 160 سنتيمتر كوب. واخا دوني لا ريلاسيون انتر لا ماس فوليميك غو اي لا ماس ام اي لو فوليوم. شنو هي العلاقه اللي كتربط غو مع لا ماس مع لو فوليوم؟ هذه خص تكون محفوظه عندكم، هذا خص يولوا عندكم دي باز. دونك كنعرف ان غو اش كتساوي ام سور في، صافي، يعني ان لا ماس فوليميك هي الكتله على الحجم. اون دون لا ماس، عطاونا لا ماس ديال دي هيدروجين، ولكن عطاونا لا ماس فوليميك، صافي. عطاونا لا ماس ديال نورمالمون ديال تكتب اش غو ديال اش دو، تكتب هكا. شحال كتساوي 0.08 غرام على اللتر. اذا عطاني لا ماس، عطاني غو ياك القيمه ديالها، وعطاني لو فوليوم. وشنو قال لي يحسب؟ قال لي يحسب لا ماس. اذا بغيت نجبد لا ماس من هاد لا ريلاسيون شنو غتساوي؟ ام اش غتساوي؟ ام غتساوي غو في في. اذا غو عفوا طبعا هنا نحسبو ام ماشي غو. اذا ام ايغال غو فوا في. عندي غو ولا ما عنديش؟ هاي 160. وعندي في ولا ما عنديش؟ عفوا عندي غو، هاي هي 0.08 غرام بار لتر. لكن لاحظوا هذه بالغرام بار لتر، والفوليوم باش عطانا بالسنتيمتر كوب. اذا هذا خصنا تا هو نحولو للتر. يلا عندنا 160، هاهي عندنا 160 سنتيمتر كوب. شحال غتساوي من لتر؟ تحولوها، كتعرفوا تحولوا. يلا هذا نخلي لكم تخدموا في لي كومونتير، تعطوني الريزولطا. دونك غتحولوا هذه، تحولوها للتر وتجيو ديروا ابليكاسيون نيميريك. هذا يعطينا نديروا ابليكاسيون نيميريك، تطبيق اعدادي، جوج نقاط. اذا ام يساوي غو هي شحال؟ هي 0.08 ملتيبليي هذه ملي غتحولوها للتر
عطيتكم واحد لا فالور هنا، غتكتبوها تضربوها فيها وتعطيكم النتيجه. يلا قولوا لي النتيجه شحال تكون في لي كومونتير. والنتيجه غادي تكون عندكم بما اننا كنحسبوا لا ماس، اذا غادي تكون بالغرام. واضح؟ تري بيان سيدي، مزيان. اجي دونك la question 5. Donnez quelques précautions à prendre lors de l'utilisation des solutions concentrées. اعطي يا سيدي بعض الاحتياطات اللي ممكن نستعملوهم في خلال استعمال لي سوليسيون كونسونطري. اعطونا بعض الاحتياطات اللي ممكن نستعملوهم حين استعمال لي سوليسيون اسيد اي لي سوليسيون بازيك. دونك هاد السؤال خليكم تجاوبوا عليه في لي كومونتير. انا كنبغيكم تفاعلوا الله يرضي عليكم. هاد السؤال انتم تشوفوا الاصدقاء ديالكم وحتى نتوما شاركوا في هذا السؤال هذا، لانه سؤال كيتعلق بالحفظ فقط، ما فيه لا فهم لا والو. دونك بلا ما نجاوب عليه رجعوا للدفتر ديالكم وشوفوا شكون هما هاد الاحتياطات لي بريكوسيون، هما الاحتياطات اللي خصنا نتاخذوا ملي نستعملوا واحد لا سوليسيون كونسونطري. واخا ليكزارسيس 3 اون مي دون دو تيوب. هاد لا سوليسيون، هاد الدرس مهم، عفوا هاد ليكزارسيس كنديروا غناخذوا واحد جوج لي تيوب اي سي، يعني غناخذوا جوج الانابيب الاختبار. الانبوب الاول هذا، وهذا الانبوب الثاني. زيد سيدي on met dans deux tubes الأول deux échantillons d'une même solution incolore X. يعني نديرو فيهم واحد لا سوليسيون ما عندوش لون، نديرو ناخذ واحد لا سوليسيون نكبو منه واحد الكميه هنا ونفرغو منه واحد الكميه هنا. هذا هو لا سوليسيون X. واضح؟ زيد سيدي مزيان. هاد لا سوليسيون ما عندوش لون. واخا اي اون افيكسيو لي تيست ديزونتيفيكاسيون دي زيون سويفون، ونكشفوا على لي زيون شكون هما اللي كاين فيه. دابا هاد لا سوليسيون فيه واحد لي زيون والدور ديالنا نعرفوهم. واخا on ajoute au premier tuyau ici. دونك غادي نسميوه واحد وغادي نسميوه جوج. في الاول شنو غادي نضيفو؟ لو نيترات دارجون، غنضيفو ليه لو نيترات دارجون. هنا غنضيفو النيترات دارجون. اذا خصني نكون عارف شنو هي لا فورميل ديال لو نيترات دارجون. يلا شنو هي لا فورميل ديال النيترات دارجون؟ هي Hg زيد Hg بلس زيد بلس NO 3 موان. تبارك الله عليك مزيان. اي on remarque la formation d'un précipité blanc. إذا لاحظنا تكون واحد الرصيد أبيض كي نواغسي en présence de la lumière، كيولي سيدي أبيض مع وجود الضوء. إذا تكون لينا واحد البريسيبيتي هنا أبيض، لكن مع وجود الضوء، مع وجود الضوء سي كلير، مع وجود الأشعة ديال الضوء، مع وجود الأشعة ديال الضوء اش كنلاحظوا انه غيولي اسود، ما يبقاش ابيض. هذا البريسيبيتي اللي تكون هذا. اذا مباشره كنعرف ان هذا البريسيبيتي ملي كيولي اسود راه هو اجي سائل. اذا شكون الايون اللي كان عندي هنا؟ راه الايون اللي كان عندي هنا هو سائل موان. ملي ضفت ليه اجي شداتو ونزلاتو لتحت. واخا تبارك الله علينا مزيان سيدي. لا لو تيب الثاني شنو عندنا؟ ضفنا فيه الهيدروكسيد دو صوديوم. اذا هذا لو تيب اي سي الثاني هذا ما غاداش نضيفو فيه نيترات دارجون، وانما غنضيفو فيه هيدروكسيد دو صوديوم. شنو هو الهيدروكسيد دو صوديوم؟ هو ان ا، نكتبوه بالحمار باش يبان لكم، هو ان ا بلس اش او موان. عقلوا عليه، هذا هو اللي ضفنا دابا في لو تيب الثاني، علما ان اكس لا سوليسيون اللي كان عندنا في البدايه راه نفسه هو هذا اللي كان هنا هو هذا اللي كان هنا. واضح؟ لكن هنا ضفنا شنو؟ ضفنا اش جي بلس ان ا ان او 3 موان، وهنا ضفنا ان ا بلس اش او موان. هذه اش او موان. واضح؟ تري بيان. اذا سيدي ملي ضفنا هيدروكسيد اللي هو لا سود اي اون رومارك لا فورماسيون دو بريسيبيتي فير. اذا تكون لنا واحد الرصيد اخضر، تكون لنا واحد الرصيد اخضر. اذا مباشره ملي كنعرف انا الرصيد اخضر راه كنعرف شكون هو هاد البريسيبيتي. اذا الرصيد الاخضر تيكون هو اف او او اش 2. واضح؟ هذا البريسيبيتي انا عرفته. دونك شكون هو الايون اللي كنعدي هنا مباشره غادي نعرفو هو اف او 2 بلس، يعني الايون اللي كنعدي في هاد لا سوليسيون اف او 2 بلس. اذا هنا كشفنا ان الايون اللي كان عندنا هو سائل موان.
وهنا شفنا ان الايون الثاني اللي كاين عندنا في هذه لا سوليسيون اكس، هذا اللي هو هذا هو اف او دو بلس. اذا هاد لا سوليسيون اكس شنو هما لي زيون اللي كان فيه سي ال موان وفيه اف او دو بلس. اذا دابا نجيو دابا حنا فهمنا، اذا لي كيسيون يجونا ساهلين تري بيان. لا كيسيون الاول رومبليسي لو طابلو سويفون، يعني نتمو هاد الجدول هذا تيست ديدونتيفيكاسيون 1 تيست ديدونتيفيكاسيون 2، يعني هذا الاول وهذا الثاني. نون دو بريسيبيتي اوبتوني، دونك شنو هو الاسم ديال البريسيبيتي اللي حصلنا عليه اللي ا جي سي ال. هذاك نقراوها من هنا كلورور دارجون، اذا سميتو كلورور دارجون. فوالا ليكواسيون دو بريسيبيتاسيون كيفاش كيتكون؟ قلنا حنا كان عندنا سي ال موان، داك الايون سي ال موان شنو ضفنا ليه؟ ضفنا ليه ا جي، ضفنا ليه ا جي بلس شنو تيتكون لينا؟ كيتكون لينا ا جي سي ال. واضح؟ دونك لا كيسيون اللي من بعد فورميل اي نون دو ليون ديتيكتور. دونك شكون هو الايون اللي كنكشفو به على سي ال موان؟ هو ا جي بلس، ا جي بلس. شنو سميتو هاد الايون هذا؟ شنو سميتو؟ فورميل اي ليون دو فورميل اي نون. لا فورميل كتبناها ولكن مازال طلب منا لو نون. شنو كنسميوه؟ ايون d'argent، ايون الفضة. مزيان. تيست ديدونتيفيكاسيون 2 لو نون ديال لو بريسيبيتي. شنو سميتو هاد البريسيبيتي هنا؟ هيدروكسيد، ديما تبداو القرايه من هنا، هيدروكسيد دو كوا؟ هيدروكسيد دو فير، هيدروكسيد دو فير. اش من فير؟ لان لو فير عندنا 3 وعندنا 2، دونك هذا لو فير 2. هاي لو فير 2. ليكواسيون، ليكواسيون حنا كان عندنا اف او 2 بلس، شنو ضفنا ليه؟ ضفنا ليه الهيدروكسيد، دونك غيتفاعل مع اش او موان، واش غادي يعطينا؟ غيعطينا اف او او اش 2. كندير واحد جوج هنا باش نيكيليبريو ليكواسيون، نيكيليبريو حتى لي شارج. واضح؟ شنو سميت الايون ديتيكتور؟ هذا الايون هذا شنو سميتو؟ هذا هو الايون ديتيكتور، هو اللي كنكشفو به على اف او 2 بلس، سميتو ايون هيدروكسيد. صافي، ايون الهيدروكسيد. واخا لا سوليسيون لا كيسيون الاخر طلب مني قالك اون ديدوير لو نون دو اي لا فورميل دو لا سوليسيون اكوز اكس. هاد لا سوليسيون هذا شنو هو لو نون ديالو؟ قبل ما نعطيو لو نون خصنا نعطيو لا فورميل شيميك. اذا قلنا حنا في لا سوليسيون اكس اكتشفنا ان فيه الايون ديال، اكتشفنا ان فيه اف او 2 بلس في التجربه الثانيه، واكتشفنا في التجربه الاولى ان فيه سي ال موان. دونك هادو هما لي زيون اللي كاين فيه، وباش نيكيليبريو لي شارج كنديرو واحد 2 هنا. دونك هذا هو لا سوليسيون. شنو كنسميوه هذا؟ كنسميوه كلورور دو فير 2. ما تنساوش تشتركوا في قناتكم العلم النافع ببساطة، وهكا كنكونوا سالينا الكونترول او النموذج الثاني، وكنتمنى ان شاء الله الجميع يحصل على 20 باش نقولوا ليه اكسل. بالتوفيق، الله يسر لكم، ونتلاقاو ان شاء الله مع النموذج الثالث في القريب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.